السلام عليكم. بونجور تو المون. اليوم سيل فو بلي غندير ان فيديو باش غنشرح فيه لي كوموند ايميز دوس. لي كوموند ايميز دوس كاينين دي كوموند سيل فو بلي بحال باغ اكزومبل كتبغي دير كوبيي ولا كولي ولا كري ان دوسي كتخدموا بلا سوري، كنخدموا بالويندوز. دابا بغيت نخدم لي كوموند ايميز دوس، هذيك ليكرون كحله اللي كتبان ليا، ملي كنبغي ناكتيفي سيل فو بلي لي كوموند ايميز دوس. فوالا كومون جو في، جو كليك على لو بوطون ديماري. فوالا كنجي هنا في اكزيكيتي سيل فو بلي ولا ريشيرشي، كنكتب سي ام دي. سي ام دي هاي جو كليك كتعطيني هاد ليكرون كحله، هي هادي اون لابيل ايكرون ديال لي كوموند ايميز دوس. سي بون سيل فو بلي، وكتصيفط لكم واحد لو كور شرحت فيه سيل فو بلي كاع لي كوموند ايميز دوس اللي كاين عندكم. سي بون فوالا نبدا باغ اكزومبل سيل فو بلي. شوف الكور كتصيفط لكم سيل فو بلي هو هذا كتصيفط لكم هذا الكور، هذا كوموند ايميز دوس هذا. فوالا تكون هذا راه عندكم، اللي ما بقاش عنده سيل فو بلي راه يقولها لي في الواتساب نعاود نصيفطو لكم. ها شوف نبدا نشرح كيلكو كوموند سيل فو بلي. اوكي اون كومونس. بروميير شوز سيل فو بلي، كاينه لا بروميير كوموند هنا اش كيعطيني هذه السي. شنو هي السي سيل فو بلي؟ السي كتعني اش من ديسك دير انا فيه. ها لورديناتور ديالي شوف كيتكون من السي ومن دي ومن اف ومن اش، يعني عندي 3 ديسك دير، 3 بارتيسيون، ديسك دير مقسم ولا 3. وعندي ان ديسك اموفيبل، كنقولوا اموفيبل سيل فو بلي هو اما ان كلي اما ان سي با موا باغ اكزومبل ان كارت ميموار. هادي عندي ان كارت ميموار سي بون. عندي السي سيل فو بلي هادشي اللي كيبان فيه في الصفر ولي زابيل لي دوسيي. لي دوسي او بيان سيل فو بلي كنسموهم لي ريبيرتوار. دوسي في الويندوز في الاميز دوس كيسموه ريبيرتوار. سي بون. شوف دابا السي سيل فو بلي، ها السي ها اللي كاين وسط من السي، كليكيت على اي فيها دي، هاش كاين وسط دي لي دوسي سوفكارد. اف هاش كاين كيكون فيها هادو دي دوسيي، كيكونوا دي فيشي انسي دي سويت. سا مارك سيل فو بلي. بروميير كوموند سيل فو بلي قلنا هادي هي السي، يعني هنا جو سوي سي. هادو اللي كيبانوا هنا سيل فو بلي يوزرز اي ماهر. هاد يوزر سيل فو بلي ولي زابيل لي دوسي، هادو دوسي. يوزر سيل فو بلي هي ايتيليزاتور. هاي ان دوسي ايتيليزاتور هو كيسموه يوزرز. كليكيت عليه جوج مرات تلقى واحد لو دوسي سميتو ماهر. ها هو فوالا ها ماهر، يعني ايتيليزاتور ماهر، يوزرز ماهر. ملي كنبغي نرجع سيل فو بلي، ملي كنبغي نرجع للسي انا كنرجع بحال ما هكا وكنخرج هنا نورمالمون. هنا كنت في كوموند ايميز دوس اول كوموند سيل فو بلي هي سي دي. سي دي الا قلبت تما في الكره شوف كندير بوين بوين. هادي تشينج ديريكتوري، تشينج ديريكتوري سيل فو بلي. CD s'il vous plaît, c'est change directeur. Ça permet s'il vous plaît. Pardon. Voilà. C'est quoi CD? Deux points, c'est change directory. En français, s'il vous plaît, c'est changer le répertoire. Le répertoire, s'il vous plaît, هو dossier بحال بحال. C'est bon. Voilà. Alors, on dit CD. Le point, c'est fermer le répertoire actif. CD. Point. C'est fermer le dossier actif. لو دوسي اكتيف عندي هنا سيل فو بلي هو ماهر. شو غندير سي دي بوان با اونتري هنا اونتري ها ماهر تسد. شو نعاود نسد يوزرز سي دي بوان با. فوالا دابا انا كاين في لا غاسين، كاين في السي. سي بون كاين في السي سبي دون لو ديسك دير سي. هنا ما يمكنش لي ندير سي دي. الا درت سي دي بوان با ما كيعطيش لي انا سي دي. سا هاد سي دي دو بوان فيرمي ان دوسي. هذا ما كيتسماش ان دوسي. سي سيل فو بلي on l'appelle un racine. لي راسين سيل فو بلي هما لي كليس بي، هما لي ديسك دير، يعني هما البلاصه اللي كندير فيهم لي ستوكاج دي دوني. سي بيان. الوغ اون كومونس. لا بروميير كوموند سيل فو بلي قلنا سي دي فيرمي لو دوسي. كاينه واحد لا كوموند سيل فو بلي سي ال اس.
كندير معكم لا بروغراماسيون. عارفين سي ال اس سي كوا؟ كلير سكرين سي افاسي اكرون. بغيت نمسح هادشي كاع اللي مكتوب هنا، بحال شديت ان بروس ونبدا نكتب، كندير سي، ها هي كنجي هنا كندير سي ال اس. فوالا سيل فوبلي انا مسحت ليكرون ديالي، سي بيان. غنبدا سيل فوبلي هنا. ابخي بغيت نشوف لو كونتوني اش كينوص، بحال دابا هنا كنبغي نشوف السي اش كينوص منه، كنكليكي هنا كيعطيني هنا سيل فوبلي. الا بغيت ندير pour voir le contenu, on utilise une commande s'il vous plaît. On utilise une commande. C'est la commande dire. Alors la commande dire permet d'afficher le contenu, le contenu d'un dossier ou racine active. Maintenant s'il vous plaît les racines شنو هما les racines كيقدروا يكون ديسك دور، كلاي اس بي. ولي راسين s'il vous plaît كيكونوا اما A B C D E وكيبقاو غادي. هادو هما لي راسين. A B s'il vous plaît. A B ce sont les disquettes، مابقاوش كيتستعملوا لي ديسكيت دابا لا بليبار كنبداو من سي ديسك دير، دي ديسك دير، كنبقاو غادي s'il vous plaît على حسب الاورديناتور ديالكم شحال فيه من ديسك دير. سي بيان اونتير. فوالا غنجي هنا s'il vous plaît غندير دير دي اي ار اونتر. شوف s'il vous plaît شاطر جيكسبليك. هاد الديسك ديال ويندوز اللي وسط ويندوز، هاد الديسك ديال ام اس دوت بحال هادو قلنا s'il vous plaît اش كنسموهم هادو، ولي زابيل لي دوسي، هادو دي فيشي. فوالا سي لي دوسي s'il vous plaît 3 دي ماكس 7. ها 3 دي ماكس 7 هنا كيعطيوهم لي سو فورم دو entre parenthèses ou entre crochets RIP, c'est-à-dire répertoire. Dossier. ها لي دوسي تاعنا اللي عندي هنا بحال هنا هادي دوسي. فوالا ها لي فيشي s'il vous plaît في بي، ها في بي 6 قلت لكم فيشي بوان غا من ما كيكونش عنده هادي راه سي ان اون لابيل ان فيشي. هنا s'il vous plaît في لي ريبيرتوار ما كيعطيكمش شحال فيه لو كونتوني. شوف لا دات هنا هي 15/05 لا دات دو موديفيكاسيون لور. فوالا 15/05 بحال دوسيي غيب. جيت هنا باغ اكزومبل جاغوندي ان بتي بو لا فونيتر. فوالا شحال هنا سي لا تاي، شحال فيه من كيلو اوكتي 293 كيلو اوكتي. فوالا s'il vous plaît بريسك ها هي تيست بوان سي 32 كيلو اوكتي، حيت هنا كيعطي اون كيلو، هنا كيعطي اون اوكتي، s'il vous plaît سي بيان. فوالا ها شحال كيعدي 2 فيشيي بليس دي ريبيرتوار. هادي دير s'il vous plaît. كاين s'il vous plaît عاوتاني ندير دير هي نيت سلاش دبليو، دير سلاش دبليو سي ويندوز. هو راه بحال s'il vous plaît سي افيشي لو كونتوني، غير كيبدل لكم هادشي اللي كاين هنا. شوف الفرق بيناتهم، شوف فوالا شوف ما نشرحهاش. فوالا شو غيب s'il vous plaît répertoire كيعطي اونتر كروشي كور سي ان ريبرتواسيون، وما كيعطيكمش لا دات هنا، ما كيعطيكمش لور، وما كيعطيش لا تاي. لي فيشي s'il vous plaît ما كيعطيوش اونتر كروشي. كاينه دير وحدها وكاينه دير سلاش دبليو s'il vous plaît. هذه لا كوموند الاولى s'il vous plaît. ابري واي كوموند s'il vous plaît، اي كوموند ما فهمتهاش وبغيتو هو يشرحها ليا، شو واش كندير دير هو يشرح لي الاورديناتور وين ام اس دوت غيشرح لي. كندير سلاش بوان دانتيروغاسيون، شوف كيشرح لي دير افيش لي دي فيشي، كيعطيك لا ديفينيسيون ديال دير اش كدير s'il vous plaît. ها هي s'il vous plaît ا بي سلاش لي سلاش ها دبليو شا 5 كولون سو فورم دو ويندوز. ا كولون هادو هما اللي كيكونوا كولون 1 2 3. عندي ما عنديش انا بزاف داكشي شنو سو فورم سي بريسك 3 كولون عطاني
4 affiche l'année, c'est 4 chiffres et ainsi de suite s'il vous plaît. Alors عقلوا دابا اليوم اش درنا s'il vous plaît. شرحت لكم l'exercice الاول سي لا كوموند dire هي اللي شرحتها s'il vous plaît, و change directeur c'est cd درنا cd et dire s'il vous plaît. Prochaine fois s'il vous plaît غادي ندير comment créer un prochaine fois فيديو الثاني s'il vous plaî. غدا غادي نلونسي الفيديو الاخر غادي نشرح فيه s'il vous plaît كومون كريي لي دوسي, كيفاش كنكريو هاد لي دوسي هاد. حيت هنا في الويندوز كنجيو هنا وكنديرو بوطون دروا نوفو دوسي, وهنا كيفاش غندير ليه هنا في الام اس دوس. سي بون s'il vous plaît. فوالا افون s'il vous plaît افون دو فيرمي الا بغيت نسد هاد لا فورمات غادي نخرج منها ولا ما نكتب هنا كاينه ان كوموند s'il vous plaît سي اكسايت. اكسايت سي سورتير. شو اكسايت s'il vous plaît غادي ندير اونتري غتسد هاد لا فورمات. فوالا سي بون s'il vous plaît. على لا بروشين ان شاء الله.